بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أخواني أخواتي محبيني متابعيني عبر قناة نيو فيجن الفضائية وعبر التواصل الاجتماعي، سلام الله عليكم أينما كنتم. نحن معكم دائما لنقدم لكم جديد يتجدد حول العلوم الروحانية وحول الدراسات وحول هذا البرنامج العلاج الروحاني عبر الانترنت، يعني عبر الانترنت وعبر شاشة قناة النيو فيجن. نقدم دائما أسماء تأتينا ونحل لها المشاكل. ما عليك أنت أنك تبعث رسالة على القناة أو تبعث رسالة على SMS لعنا على التليفون حتى نجاوبك على أسئلتك. طبعا احنا ما عندنا دولة معينة أو شعب معين أو قبيلة معينة، نحن بناخذ الأسماء، بنعمل قرعة، بنحكي بشكل عام وبنعمل محاضرة لكل موضوع حتى الناس تستفيد منه عامة. بنبلش أول وحدة بتول بنت أنعام. بتول بنت أنعام من المملكة العربية السعودية من القطيف. بتول بتقول: تحية لكم شيخنا ولقناتكم الطيبة، أرجو أن تفيدونا بهذا الموضوع. أنا امرأة متزوجة وصرت أجهضة 3 أولاد، كل ما أصل إلى الشهر الثالث أو الرابع يصير عندي إجهاض، مع العلم أنه طبيا لا يوجد سبب ولا توجد عندي أي مانع من ذلك. أفيدونا بارك الله فيكم وعليكم. بتقول: بالنسبة لك أنت حسب ما أنا شفت الموضوع عندي هون مبين عندك تابعة من الجن، بنسميها نحن بالعلم الروحاني أم الصبيان. هذه غالبا ما تأتي إلى المرأة لما تكون حامل، فتسكن في بيت الرحم أو تسكن في بطنها وتخربط حياتها، تخربط الهرمونات بجسمها، تخربط لها حياتها بجسمها، فبتوقع بمشاكل. أنا أحب هون ننبه ونوه لهذا الموضوع إلك بتول أو لغيرك، يعني هذا عم نحكي بشكل عام. بالنسبة للمرأة التي تحمل بدك تنتبهي لنقطة معينة. في نساء كثير عندها مشكلة بالرخاوة في الظهر، نحن بنسميه، هذا ما له علاقة بالجن ولا له علاقة بالإنس ولا شيء طبيا. هذا يجب عليك أن تستشير الطبيب تبعك. وفي عندك نسوان عندها سكري بالحبل، يجب أن تستشير الطبيب تبعك إنه إذا فيك أنت تنامي على ظهرك أو بدك تاخذي برنامج علاج خاص من عند الطبيب حتى تقدر تحاولي تحافظي على هذا. وبرضه بنفس الوقت تتواصل معي، بعمل لك قفل لظهرك، نحن بنسميه قفل، يقفل ظهرك، ما فيك تولدي ولا بيسقط الجنين ولا شيء نهائيا الى ان توصل الى مكان. لكن بدنا نشوف اذا في تابعه ما بدها قفل، اذا في تابعه من الجن نقتل التابعه ونخرج التابعه بتصير في عندك حمل. اما اذا ما عندك تابعه بيكون في عندك رخاوه في ظهرك، وهذه غالبا النسوان بتوقع فيها كثير بسبب، اول سبب المراه لما بتشتغل كثير ببيتها هي وطفل صغيره او اي شيء. في بعض البنات بيكون عندها مشكله ببيت الرحم او عندها مشكله بالاعضاء التناسليه، فبصير عندها هبوط في المبوله او عندها هبوط في بيت الرحم، فبصير الحبل عندها مشكله. هذه مشكله كبيره، بدك تنتبهي انت. نحن بننتبه على بناتنا، ما نحملهم شيء هن وصغار كثير، ما نجي للبنت نحملها تقل، يعني تحمل تقل او تشتغل كثير. هلا في ناس بتقول لك في الشغالات اللي بيشتغلوا بالبيوت بتشتغل 24 ساعه، اشمعنى بنتي؟ كل انسان عنده تركيبه بحياته. الناس اللي بيجوا من برا مثل اثيوبيا او الصومال او افريقيا او شيء، هن البنيه تبعيتهم قويه. يعني اذا بنشوف نحن بالافلام وبالمسلسلات، المراه الافريقيه بتحمل على راسها خشب وبتشتغل كل النهار وبتبقى حامل ابنها على ظهرها. البنيه تبعيتها او التكوين تبعيت حياتها غير المراه العربيه. نحن بنشوف نساء عربي كانوا يشتغلوا ويحملوا كذا، بس هذا الجيل اللي طالع في عنده مشكله. بدك تنتبهوا لهي النقطه، تنتبهوا على بناتكم، تنتبهوا على كل اموركم. تواصلي معي بتول تحت الهواء حتى اعطيك علاج، لانه في عندك التابعه بدنا نقتل التابعه. نحن هون بنكون اكتفينا معك بتول، بننتقل على اسم تاني، هديل. هديل من سوريا. هديل من سوريا. هديل بنت فايزه. هديل عم تشكي من قله الرزق وعم تشكي من العكس بحياتها. تحية لك هديل، تحية لأهل سوريا، تحية لكل مشاهدينا في الوطن العربي. طبعا هناك الملايين اللي عم يشاهدونا وعم يحضروا هذا البرنامج. هديل بالنسبة لك أنت، نحن شفنا الأمور عندك. طبعا أنت لا يوجد عندك سحر، يوجد عندك عين.
لكن هذه العين أخذت عليك أكثر من اللازم وما طلعت من عندك، تحولت إلى جان، تحولت إلى جان وأصبحت حياتك صعبة. صرت تمنعي زوجك من الفراش، صرت تمنعي حياتك، عندك عكوسات، عندك نحسات، عندك كل شيء مشاكل في حياتك. هذا تابع للعين. العين إذا بتطلع العين عليك أن تقرأي سورة ياسين. سورة ياسين فيها 7 مرات كلمة مبين. عندما بتوصلي عن كلمة مبين بتصلي ركعتين قربة الله تعالى، وبتطلب من الله سبحانه وتعالى أن يخرج منك هذا العين لمدة 7 أيام، كل يوم تقريها لمدة 7 أيام بعد صلاة العشاء، وبتنامي بطهارة وبتنامي بثوب لونه أبيض، حتى ملابسك الداخلية بيكونوا أبيض، أو إذا ما عندك أبيض بتلبسي بس الفستان أو قميص النوم وبتنامي فيه بلون أبيض، فهذا يخرج العين منك بإذن الله. بناخد ماجد ابن سميرة. ماجد ابن سميرة من العراق. تحية لك شيخنا ولقناتك الطيبة. شيخنا أنا أملك خاتم روحاني وكان قوي، والآن هذا الخاتم أصبح لا شيء. هل هو السبب موجود معي أنا أو موجود بالخاتم أو ماذا يكون؟ مع العلم أني الشيخ الذي باعني هذا الخاتم فيه جميع المواصفات وأعمل الذي أعطاني هو. ماجد تحية لك، تحية لأهل العراق. أنا بعرف بالعراق بيحبوا كثير الخواتم الروحانية، طبعا كل العالم بتحب الخواتم الروحانية، لأنه الخاتم الروحاني هو يعتبر قوة خارقة، وكل إنسان يحب القوة الخارقة أو الخوارق مثل ما بنقوله. بالنسبة لك أنت أخي ماجد، صحيح عم تعمل كل شيء، لكن في عندك مشكلة، في عندك مشكلة أنت أساسية حسب الكشف اللي طلع معي. أنت عندك سحر على جسمك، وهذا السحر لما اجى الخاتم كان قوي، كان الخدام أقوياء وكان قوي، كان تغلب على هذا السحر. لكن كثرة المشاكل والمعارك اللي أصبحت بين الخدام تبع الخاتم والخدام تبعك أنت والخدام تبع السحر، فقتلوا هذا الخاتم أو أضعفوه. فكان يجب عليك أن تعالج نفسك قبل أن تلبس خاتم. وأنا هون كمان بنوه لشغلة، كل الناس اللي اشتغلوا معي أول شيء قبل ما بعت لهم الخاتم أو بيعوا الخاتم أو القلادة، كنت أنا بعمل فك السحر وبعمل تحصين وبعدين بعمل لك خاتم. لأنه في كثير من الناس أخذت خواتم من عند مشايخ تانيين، بيمشي معه لفترة محددة، بعدين توقع بمشاكل وبيروح خدمة الخاتم وبترجع تاني مرة عند الشيخ، وهذا الشيخ بيرجع بياخذ منك $1000 أو $2000 بيعمل لك خاتم، فأنت بتكون خسرت المصاري والخاتم حيرجع يموت. لأنه كل ما أنت يعني مثل واحد مثلا عم يجيب غنمة أو عم يجيب غزالة وبكبها بغابة بين 20 أسد أو 30 أسد، فالغزالة بتركض أول يوم أو أول ساعة، بتهرب بتخبى على الشجرة، بتخبى هون بتخبى هون، لكن بالآخر بتغلب عليها الأسودة وبياكلوها. ونفس الشيء بالنسبة للجن، نفس الشيء الجن يتغلب على جن واحد، يعني يكون كذا قادم سحر يتغلب على جن واحد وبيقتله، فبترجع انت من اول جديد. هذه نقطة انا مهمة كثير بقولها للناس وبنبه من الناس، انه ليس المهم انك تشتري خاتم رخيص، قد تشتري خاتم ب $200 او ب $300 لكن ما بيعمر هذا الخاتم. وفي مثل بيقول كل شيء رخيص هو غالي او كل شيء غالي هو رخيص. ليش؟ لانه بتشتري انت بالغالي بيطول معك كثير، بيكون بضاعة اصلية، بس لما بتشتري بالرخيص بيكون بضاعة مزورة او مقلدة تخرب دغري. بناخد ملاك بنت سعاد. ملاك بنت سعاد من لبنان. ملاك عمرها 21 سنة. بتقول تزوجت وصغيرة، وعندما صرت في بيت زوجي صار يضربني وصار يعذبني ووقعت مشاكل وأمه تدخل معي وكلهم، مع العلم أنه كان يحبني، لكن صار يسمع إلى أمه وأخواته ودمر حياتي وأنا الآن مطلقة. أريد أن أسألك شيخنا، هل يوجد سحر أم يوجد شيء لإرجاع زوجي؟ ملاك، نحن بنقول هذه مشكلة الزواج المبكر. كل وحدة بالعالم تحلم أن يكون عندها زلمة صديق أو يكون عندها مثل ما بيسموه شخص تعتمد عليه بالمشاكل. يعني كل مرأة في هذا الكون عندها مشاكل، فالبنت في بيت أهلها أو في بيت محل ما بكون عايش يعني يكون عندها مشاكل نفسية وليس مشاكل بيا بحبها اما بتحبها اخواتها بحبها، لكن بتتمنى انه يكون عندها زلمه يجيب لها سيارة، يجيب لها بيت، يجيب لها تليفون، يجيب لها كذا، فبتهرب الى الزواج عند رجل غني او بتهرب على رجل مقتدر
او على شيء، لكن تنسى شغله وحده، انه هذا الرجل اللي جوزها من اجل جمالها او جوزها من اجل غايه معينه. اذا انا بقول لك شغله، هذا الرجل تزوجك من اجل غايه، الغايه انتهت، هي الفراش او هو الصداقه او هو اي شيء. المشكله فيك انت وليس في هذا الرجل، ما عرفت تحافظ عليه. الرجل يحب المراه التي تكون دلوعه مثل ما نقول، لا يحب المراه الفجه. الرجل يحب المرأة التي تحكيه كلام حلو، بسمة حلوة، ضحكة حلوة. قد تكون أنت بهذه الصفات، لكن أنت بتسمحي لهذا الرجل يبدل حياته. أنا عم بحكي عنك أنت شخصيتك من النوع اللي إذا بدك تضحكي بدك تاخذي مقابلها ثمن، مش ميل أو شيء، يعني بدك تاخذي مقابلها ضحكتين أو يعني ما بيصير. الرجل يحب المرأة الدلوعة. بالنسبة لك أنت شخصيتك قاسية، ما أعطيتيه اللي بده إياه، فأصبح هذا الرجل في مشاكل، وأصبحت بمشاكل مع أهله، ودخلت إلى مشاكل أخرى. فما بيوجد سحر ولا بيوجد شيء، بيوجد أنت ما عرفت تعيشي مع هذا الرجل. هلا صار يضربك، صار يهينك، صار كذا. هذا صفات الرجل العاطل. نحن بنقول الرجل الذي يضرب امرأة يكون أقل من امرأة، يعني الامرأة بتكون قوية. أنا لما بضرب شخص يعني معناتها أنا هو أقوى مني، عشان هيك عم بضربه. لما أنا بهجم على الشخص معناته هو أقوى مني، والا اذا بلاقيه اضعف مني ما بهجم عليه. فهو بيعتبر نفسه انه هو اقوى منك، وبيعتبر نفسه انك انت اقوى منه، فكان يهجم عليك. فعليك تبردي نفسك وترتاحي، والحمد لله اللي خلصتي من هذا الزواج. بس اذا فتي على زواج اخر بدك تنتبهي على حالك، ما بيجي عليك السحر ولا شيء، بس بتكوني انسانه شوي مثل ما بيقولوا حبه حبه يا عنب. بناخد بعد عنا سؤال واحد وبننتهي هذا الموضوع. في عنا ذهبية بنت المعصومة، ذهبية بنت المعصومة من البحرين. تحية لك شيخنا ولجميع العاملين في قناتك. شيخنا، أنا عندي مشكلة في الدورة الشهرية، دائما عندي الطمس أكثر من اللازم. ذهبت إلى الأطباء، ذهبت إلى العلماء، إلى كل شيء، لم أستفاد. فبالآخر في امرأة صديقتنا وصفت لي أنها كانت في نفس المشكلة وأتت إلى عندك وخلصتها من هذه المشكلة. أرجوك أن تعينني وأن تكون معي أخا وصادقا. ذهبية، بالنسبة لك أنت طبعا أنت عندك، نحن بنقول مشكلتين. عندك مشكلة من السحر ومشكلة طبية. المشكلة الطبية بدك تشوفي دكتورة نسائية، هي بتعالجك أشطر مني وأفهم مني بهذه الأمور. المشكلة الروحانية، طبعا يوجد عليك سحر قوي، عندك سحر قوي، شربين السحر شرب، وهذا السحر هو قوي جدا، يعمل لك الدورة الشهرية الدائمة نقول، كي لا يقرب منك رجل، ولا يستطيع رجل أن يعاشرك، ولا أن تذهبي مع رجل، ولا أن تتزوجي. فهذه أكثر السحر الشائع الآن بين العالم، النساء أن تكون عندها الدورة الشهرية أو أوجاع في منطقة الحساسة أو أوجاع في ظهرها. فهذا يمنعها من الزواج، يمنعها من المعاشرة مع زوجها، يمنعها من الحياة. بدك تواصل معي، بس الأغلب بدك تيجي لعندي على لبنان، الأغلب بدك تيجي لعندي على لبنان، لأنه علاجك ما بيمشي عن بعد. نحن بنحب نعطي الأمور مثل ما هي وكما كانت، ما بنحب نضحك على الناس ونحكيهم يمين وشمال. بدك تيجي لعندي على لبنان، وبس تيجي لعندي على لبنان حاولي تواصل معي، اعملي موعد، لأنه عندي كثير ضغط أنا، حتى أعطيك موعد. بدك علاج يومين، تيجي على لبنان وبعالجك، وإن شاء الله بترجعي سليمة بإذن الله وخالصة. كنتم معي في هذه الحلقة، وانتظروني في حلقات قادمة عبر هذا البرنامج سؤال نت. وبحب أذكركم أرقامي ظاهرة أسفل الشاشة، من أراد التواصل معي فيه يتواصل. وبحب نبه لشغلة، اللي عم يتواصلوا معي بدق لي 20 مرة و30 و40 مرة، معلش يرحمني وارحم نفسك، لأنه بس تدق لي مرتين ومرد عليك معناتها أنا أو مشغول أو مش قادر أرد على الاتصال. فما في داعي تدق لي 60 و70 مرة، لأنه حيصير عليك دفع مصاري وعندي أنا إحراج. أنا بحب نبهكم لشغلة، ودائما بقول لكم أهلا وسهلا فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.